كوكو دي في مرحبا بكم عندي في ماشين، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. هاد الفيديو درتها لكم من كنت دو باساج في الجي. سمعت باللي حل ماغازان جيفي اون الجيري، اي لو بروميي ماغازان اون الجيري جاي في الجي في شريكه لما نيش غالطه. وكنت دو باساج وقلت بوركوا با جو باس بو فوار اي بو فيلمي تاني نوريلكم شا عنده ماغازان جيفي. Il existe ailleurs en France, mais en Algérie, هذا le premier. هو tout ce qui est déco, tout ce qui est vaisselle, tout ce qui est صوالح تاع les trucs تاع anniversaire. J'ai genre fait ma action, mais action il est moins cher عليه. هذه هي. ما قديتش نفيلميكم كتر باسكو ما كنتش دايره كاع حسابي نروح له. صدقي مي كنت فايته دو باساس قريت جيفي، قلت pourquoi pas نفيلمي لكم. alors عجبوني دي تروك sincèrement عجبوني دي تروك شابين بزاف، مي لي بري ما شفتش كاع، ما كانش عندي الوقت باش نشوف لي بري. مي il est plus ou moins cher على اكسيون. صدق كاين شي تروك اللي انايا ملي كنت في فرنسا وكنت في اكسيون راهم موان شير. هنايا هذا عجبوني لي باي شابين بزاف. لو بري تاعهم ماشي يبان، مي لي بري تاعهم هادو لي 4 باي سي 600 دينار ولا 800 دينار مانيش عاقله. هي 150 دينار لا باي، هي 200 دينار. وهنايا توتكي انيفرسير، صدق هنايا لي غيرلاند، لي بوجي، لي اسيت، صدق كاع حاجات انيفرسير. وهنا عجبوني لي كادر اي لي بواط كلي، لي بواط كلي تاعهم شابين. ولي كادر هادو لي كادر سي 1200 ولا 1400 الكادر. يا دي تروك شابين بزاف واللي راهم فريمون طوندونس. هادوك اللي يعجبوني. يا دي تروك زعما بانال بازيك، هادوك ماشي اوبليجي تشريهم عند جيفي. صدق انا بور موا جيفي نشري من عنده. رحت في ان كوتي وين كاين بوكو بلوس ديكو اي تاني بوكو بلوس توتكي ديكو مودرن، توتكي ديكو راه طوندونس صوالح طوندونس. هنا صح سي لي ريدو دو سال دو بان اي دو لا كوزين، مي لوط كوتي توتكي لي تروك راهم طوندونس كيما هذيك اللانا اللي راها طوندونس اللي نشوفوها بزاف في انستغرام في اليوتيوب. يوتيوبرز كاع عندهم جور في الدوري في الجولد روز. هذه جبرتها اون نوار. لو بري تاعها مانيش سور، مانيش عاقله غايه باسكو جي تالمون شفت بزاف صوالح، مي جو بونس كالي دون لي 2000 دينار، صدير 200000 ولا بلوس. مي ماني عاقله بلي شويه غاليه ماشي رخيصه. عجبتني وعجبتني تاني طون هاد العفايس. عجبتني تاني هاد لابوم اون دوري. حنا بكري كانت عندنا اون روج بلاستيك روج، مي هادي حاطينها اون دوري. تاني شي اللي عجبني ان صابليي راهم طوندونس لي في هادو لي صابليي، صدر الساعه تاع لو صابل راها طوندونس، راها تاني ولات لا مود. لو بري تاعها سي 2500. ça doit de gars qui en fait le côté garde les trucs qui sont entre 2000 2500 minimum 2000 dinars. وتاني عجبني la boîte à clé murale، عجبتني بزاف شباب بزاف. لو بري تاعها تاني جو بونس 2000 دينار. ولو ميساج تاعها اللي فيها شباب سي هاف جود داي، سي بو بور لا ديكو. توجور في الديكو راني ما خرجتش من الغيون تاع الديكو. لا فيسيل ما رحتش ما شفتش باسكو ما عجبونيش، ماشي ما عجبونيش سي بازي، صدق ما بغيتش نشوف حاجه جديده، هذه ما عندناش في وهران. الوغ لو سابلي هذا يلي بو يلي سامبل يلي بو. لو بري تاعه 1800 دينار 180. تاني عجبوني دي كوربي شابين. حنايا عندنا ستيل، مي هذا ستيل ما شدهش بزاف، شته غير عندهم. وعندنا نوتر ماغازان في وهران لو بري تاعه مانيش عاقله، مي جو بونس 3000 2000. مهم لو بري دونك 3000 دينار ولا بلوس ولا قل، مانيش عاقله لو بري تاعهم سانسيرمون. لي في مانيش عاقله باسكو تالمون شفت بزاف صوالح وشفت بزاف لي بري، مي اي ان بليس ما فيلميتكمش بزاف لي بري باسكو لو بوت تاعي ماشي باش نوريكم لي بري، لو بوت باش نوريكم لي تروك اللي كاينين هكا بو افوار اون ايدي على الصوالح اللي عندهم. لي تروك اللي عجبوني سي بوكو بليس ديكو، عندهم شابه، عندهم لا طوندونس توتكي طوندونس. هنا بغيت نوريكم لا فيسيل فريمون لا فيسيل عندهم صدق لا فيسيل سامبل
كاينه تاني بارتو، صدق هادو لي تروك تلقايهم بارتو، زعما كاينش حاجه دو سبيسيال. و بس بوغ سا من فت لو كل تاع لا فيسيل ما قعدتش بزاف، باسكو لي تروك اللي عندهم تلقايهم ايور، صدق ماشي بروبليم. لي شاب اللي عندهم تلقايهم ايور، لي زاسيات تاني اللي عندهم تلقايهم ايور، اي بوتيتر موان شير، اي بوتيتر موان شير، مانيش سيغ مي بوتيتر موان شير. المهم سي بوغ سا ما قعدتش بزاف في لو كوتي تاع لا فيسيل. المهم هذه هي لا فيديو، جيسبر تكون عجبتكم لي في، وتكون سي بيت فيديو ماشي كبيره مي كوميم نوريلكم beaucoup plus. انا sincèrement اللي عجبني في جيفي سي tout qui est décoration déco de la maison. Après la vaisselle, انا pour moi ماشي تلتم parce que déjà il y a beaucoup de magasins في وهران اللي يجيبوا mieux que ça et moins cher que ça, c'est-à-dire des trucs شابين ou moins cher. C'est pour ça انايا في la vaisselle قلت il y a rien différent بينه وبين d'autres magasins. ابخي بالك ما شفتش غايه باسكو ما درتش بزاف، مي اللي عجبوني اللي ما شفتهمش اير وريتهم لكم، صدق اللي ما شفتهمش اير وشفتهم عنده يجي فيلمي. توت فاصون ان شاء الله الا عاود رحت نعاود فيلمي لكم ونكم لا بروشين ان شاء الله لي في، وتهلاو في رواحكم. وما تنسوش لي في ابوني ا ما شين الا سي لا بروميير فوا تروحي لا شين تاعي، وتابوني تاني في الكونت انستغرام تاعي اللي هو ديجا دي زيت. هذا مكان ونكم باي باي على بروشين.